هذا جاهز جاهز. هسه هذا من انا راح احوله داخل البسطيه، وراها اقوم ابيعه. اليوم راح اعلمك طريقه شلون تسوي هذا الذرة او العرنوص. هذا جذري اول فراس، شنو راح اخلي؟ هذا تجيبه هنا بالبداية مي وملح، نسلقه لمدة نص ساعة او ثلاث ارباع الساعة. هسه هذا سلق. وراها هسه شو نريد نسوي؟ نريد نسوي شوي. ثالثا نجيبه نحطه على الشوايه، هاي تشربها زبد. نسد الباب. هسه هنا استوت عندنا على الشوي. تروح اول شيء نشربها ليمون، شت ملح، البابريكا مدخنه او باربيكيو، شوية جبن، كاتشب. شوي. على رشه بسيطة. اخير شيء دبس رمان. صدق نسيت اقول لكم، هو شو اسمه، ذره لو عرنوس؟ هسه جهزت عندنا؟ جهزتي. هاي قد سعرها بيدك؟ 1500. هاي الذرة بعد ما سويناها فراس اللي راح تكون على الشوي، خلينا نجربها وياكم. شنو دجاجه مسحب، عبالك بدي تاكل، طعمها كلش طيب.